ما كانش يستاهل هادشي يا صاحبي، ديروا ليه هاد البلباله كاملة وترجعوه للحبس. عليكم ورحمة الله وبركاته. شوفوا الرابور مورو كيدافع على إلياس المالكي وشنو قال، واش متفقين معاه ولا متفقينش معاه. خليكم مع الفيديو. Normalement ما كندخلش شي حاجة بعيدة عليه، ولكن دابا بان لي هادشي، هاد الفيلم ديال الياس المالكي، والله تعيقتو والله، اقسم بالله لا زدتو فيه، بكيتو على الدري. مالكم اصاحبي؟ كتقول كيدير العنصريه، ما العنصرية اللي بديتو كديروا نتوما. الطبقة خرجات بدات كتهضر، ونقولوا غلط يا صاحبي، قولوا دار غلط، ما يستاهلش هاد البلباله، الضجة اللي درتو عليه. ولا قضية راي عام، ما قال والو، عيل واحد غلط في حق العباد، المسامحة عادي دايز. راه حنا عروبي، وكتقول هاد العروبية كترو، عادي دايز. العنصرية ان بنادم يبدا يجزأ في المغاربه، المغاربة راه واحد صافي. ولد دربكم عايرك عايرتي، المسامحة صاحبي. ولكن الفيلم راه ماشي في انه عاير ولا خسر الهضرة ولا فيلم، انه بنادم شافوا الياس المالكي في السطح في الجديدة كيهضر مع بيكي وغيلعبوا شي لعبه، وبنادم عقلو حبس، ما حملتوهش يا صاحبي. ملي بان هاد الفيلم مع بيكي وبنادم بيكي عليه، كلشي باغي يتساب معاه، باغي يبان. خليو صاحبي الدري يعيش حياته، واش بغيتو عنده؟ هاد ميتو حنا دار غلط، خصو هذاك الشيء بيناتنا، خليو يسالي اش عنده، وديك الساعة الا عند شي واحد شي حاجة يجي ياخذها معنا. نتوما نوضتو بالباله يا صاحبي. هو بعض المرات كيهضر على شي حاجة وكيحلف عليها بالله، وحنا عارفين هو داوي، ديك الساعة ما كيهضر حتى واحد، عارفينه في عالمه بوحدو، كيعاير روحو براسو، كيعاير راسو. ما كانش يستاهل هادشي يا صاحبي، ديروا ليه هاد البلباله كاملة وترجعوه للحبس. المهم الخوت، كلشي يعطينا الراي ديالو في القضية ديال الياس مع الامازيغ، كلشي واش نتوما ضد ولا مع، شنو بان لكم في الكلام اللي قال مورو. المهم كلشي يعطينا الراي ديالو، ما تنساوناش من الدعم ديالكم، وتحياتي.